نعزي العالم الإسلامي باستشهاد ووفاة موسى بن جعفر عليه السلام باسم شباب أهل الكاظمية. عام بيوتنا، أرزاقنا، مالنا، حلالنا، كله مفتوح للزوار، وهلا بكم. نسأل الله بإتمام هاي الزيارة إن شاء الله، ويحفظ زوار موسى بن جعفر من هذا المكان الشريف. شكو واحد ما يقدر يزور، شكو وحده واحد عنده حاجة ان شاء الله مقبولة بجاه محمد وال محمد، وان شاء الله اتمام هاي الزيارة وترجعون لبيوتكم سالمين غانمين. من اجمل المناظر، من اروع المناظر، مرقد الامام موسى بن جعفر ومحمد الجواد. وما شاء الله شوفوا للزوار، صلوات على محمد وال محمد. توافد كبير، عدد من الزوار. ان شاء الله واصله الزيارة بجاه محمد وال محمد، ويحفظكم الله.